ناس كتير بتستصعب تعمل الشاورما في البيت، وخصوصا شاورما اللحمة، مع انها سهلة جدا وبسيطة. النهاردة هوريكم ازاي تعملوا شاورما اللحمة وتكون طرية معانا وطعمها ما يختلفش خالص عن المحلات. يلا بينا نبدأ مع بعض. انا معايا اول حاجة تقريبا 250 جرام لحمة متقطعة تقطيعة الشاورما. ممكن نقطعها في البيت وممكن نجيبها متقطعة جاهزة. هنعمل اول حاجة التتبيلة بتاعت الشاورما، ودي اهم خطوة. معايا اول حاجة نص معلقة صغيرة ملح، ومعلقة فلفل اسود، ونص معلقة من البهارات المشكلة او 7 بهارات، ومعايا معلقة مليانة من بهارات اللحمة، وهنضيف عليهم سنة بسيطة من الكزبرة الناشفة. طبعا الكميات اللي انا بقولها دي على كمية اللحمة بتاعتنا. لو انتوا جايبين كمية لحمة اكبر من كده او اكتر من كده، هنستخدم ضعف كمية البهارات دي. وبعدين هنحط معلقة كبيرة من التوم الباودر، ومعلقة صغيرة بصل باودر. وانا معايا هنا بهارات شاورما، ودي اختياري، بس بهارات الشاورما بتدي طعم وريحة زي الشاورما اللي بنجيبها من المحلات بالظبط، فانا بحب استخدمها جدا في تتبيلة الشاورما. حطيت هنا معلقتين كبار من بهارات الشاورما، ونص معلقة صغيرة بابريكا، وممكن نحط شطة ودي اختياري طبعا. ومعايا هنا معلقة كبيرة خل، وكمان معلقة صغيرة من الزيت، وانا بستخدم هنا زيت عافية اللي هو زيت الذرة، علشان ملوش طعم جامد ولا ريحة قوية في الاكل، فانا بحب استخدمه جدا في التتبيلة والطبخ والحاجات دي. ما بيبقاش ظاهر الطعم بتاعه ولا ريحته بتكون قوية في الاكل. وبعدين هنحط معلقة كبيرة من الزبادي، وهنقلب كويس جدا التتبيلة دي مع بعض. وهنضيف عليها كمان عصرة ليمونة او حوالي نص ليمونة على الكمية بتاعتي دي، وهنقلبها كويس جدا. عايزة اقول لكم ان اهم حاجة في الشاورما هي التتبيلة بتاعتها، فلو عملنا التتبيلة دي صح الشاورما هتطلع معانا طعمها حلو، وفي نفس الوقت هتكون معانا طرية وجوسي جدا زي ما هتشوفوا في اخر الفيديو. بعدين هنا نزلت بكمية اللحمة بتاعتنا، وهنقلبها كويس جدا مع بعض عشان نتأكد ان اللحمة كلها اتشربت من التتبيلة بتاعتنا. طبعا هنغطيها كويس وهندخلها التلاجة ساعتين او اكتر، وزي ما بقول كل مرة لو حطيناها في التلاجة من بالليل هيكون احسن كتير، علشان الشاورما بتاعتنا تشرب التتبيلة ويكون طعم التتبيلة باين فيها. فانا كده هدخلها التلاجة وهنبدأ نعمل مع بعض بقية المكونات بتاعتنا. هنستخدم بس الطماطم والبصل، مش محتاجة اكتر من كده. انا معايا هنا طماطمايه، طبعا على قد الكمية بتاعتي، انا الكمية بتاعتي قليلة فهستخدم طماطمايه واحدة، هشيل منها القلب وهستخدم اللحم بتاعها بس. هقطعها زي ما انتوا شايفين كده شرايح رفيعة شوية. ومعايا هنا بصلاية صغيرة متقطعة جوليان او جوانح. ودي اللحمة بتاعتنا بعد ما قعدت في التتبيلة، انا سبتها تقريبا 4 ساعات في التلاجة وبعدين طلعتها. دي كل المكونات بتاعتنا سهلة جدا ومش محتاجة اي حاجة، ومش محتاجة ان احنا نستصعبها خالص. ويلا بينا نبدأ عملية التسوية بتاعتنا. اول حاجة انا معايا هنا على النار حوالي معلقتين كبار زيت، وبحط عليهم تقريبا معلقة صغيرة زبدة، ودي ممكن تستغنوا عنها، دي حاجة اختياري من عندي انا. بعد الزيت ما يسخن هننزل بكمية اللحمة بتاعتنا، ولازم تكون النار عالية علشان اللحمة ما تنزلش المية بتاعتها. عايزة اقول لكم ان احنا بعد ما هنخلص التسوية خالص ممكن ان احنا ندخل الشاورما بتاعتنا في الفرن حوالي مثلا 10 دقايق عشان بس تاخد ريحة الفرن، ونطلعها تاني. ومش هنقلبها خالص، احنا بس هنفردها كده في الطاسة بتاعتنا وهنسيبها زي ما هي كده شوية، وبعدين هنديها تقليبة بعد شوية. مش هنقلبها كتير علشان اللحمة ما تنزلش المية بتاعتها.
هنسيبها كده على النار تقريبا 10 دقايق او ربع ساعة قبل ما ننزل عليها البصل. هنقلبها كده تقليبة بسيطة. شايفين هنا اللحمة اخدت معايا لون، و تقريبا خلاص كانت وصلت مثلا 3/4 سوا او نص سوا. فانا بعد كده هنزل عليها البصل اللي عندي وهسيبهم الاتنين بقى يستووا مع بعض، يكون البصل دبل معانا واستوى مع اللحمة بتاعتنا. هي بتقعد على النار تقريبا بعد ما بنحط البصل من 10 ل15 دقيقة تانيين. لو حسيتي ان اللحمة بتاعتك لسه ما استوتش ممكن تسيبيها شوية كمان، ولو حسيتي ان هي نشفت معاكي ممكن تزودي لها شوية صغيرين خالص مية علشان ما تبقاش ناشفة. انا ما زودتش مية خالص، هي التتبيلة بتاعتها كانت كافية جدا. فكده زي ما انتوا شايفين في اخر مرحلة خالص هننزل كمية الطماطم بتاعتنا على حسب الكمية اللي انت عاملاها. فانا نزلت هنا الطماطم قبل ما هنطفي، يعني كانت خلاص اللحمة استوت وكل حاجة. هننزل بس طماطم في الاخر. الطماطم ما بتاخدش سوا كتير على النار، فهنسيبها تقريبا 5 دقايق كمان وبعدين هنطفي عليها، وهتكون كده معانا الشاورما خلصت واستوت وتمام التمام ومش محتاجة اي حاجة تاني. عايزة اقول لكم بقى ان الشاورما طلعت معايا طرية جدا ومستوية، وطعمها بجد زي الشاورما اللي بنجيبها من المحلات بالظبط. كانت تحفة تحفة تحفة. جربوها وصدقوني هتعجبكم جدا. هي سهلة جدا ومش محتاجة اي حاجة وما بتاخدش وقت كمان، يعني هي من الاكلات السريعة. وممكن نعملها في كذا حاجة، يعني ممكن نحطها في عيش فينو ونحط معاها طحينة، وممكن نحطها في عيش الصاج او اللي هو العيش السوري ونحط عليها تومية، وممكن كمان نحطها في الكريب ونحط معاها كاتشب ومايونيز، ودي اكتر حاجة انا بحبها. وانا هعمل لكم فيديو تاني اوريكم ازاي تعملوا الكريب برضو بطريقة حلوة جدا. انا كده خلاص اهي الشاورما جاهزة معايا زي ما انتوا شايفين جوسي ازاي وطرية جدا وطعمها حلو قوي. جربوها واتمنى ان هي تعجبكم، ولو عجبتكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم الفيديو اللي جاي.